السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فصل جديد من فصول التطاول من أبو رغال تجاه الدول العربية ودول الشرق الأوسط ودول الخليج، ولكن هذه المرة التطاول على جمهورية مصر العربية، وردا على استفسار من وكالة أنباء الشرق الأوسط حول تصريحات أبو رغال التي تطرق فيها مؤخرا إلى مصر. رفض السفير أحمد أبو زيد المتحدث الرسمي باسم وزارة الخارجية المصرية التعقيب على تلك التصريحات، مشيرا إلى أنها عبثية وليست سوى محاولة لاستدعاء بطولات زائفة من أبو رغال. وقال أبو رغال: من أهم نقاط القوة لدينا هو موضوع النفط والغاز. وزير الطاقة موجود اليوم معكم، هل تسعني يا معالي وزير الطاقة فلتتوقف عن التكلم مع الأستاذ جهاد؟ أنا أراكم. حسنا، النفط والغاز هذه ثروة هائلة. كل المعلومات يوجد ناس يحاولون أن يفسدوا، يوجد ناس يحاولون أن يبخسوا. كل الدراسات والمعطيات والمعلومات تؤكد أن شاء الله يوجد شيء كبير وهائل موجود في بحر لبنان. وأكمل أبو رغال: أدعوكم على كل حال وبعض الحاضرين أجروا دراسات وكتبوا مقالات جميلة، أدعوكم إلى مراقبة موضوع مصر والأردن، لكن مصر على وجه الخصوص التي هي أول دولة أقامت سلام مع تل أبيب وعملت كامب ديفيد وملتزمة بالمعاهدة التزام دقيق. حسنا، مع الأمريكان إلى ما شاء الله أفضل علاقات مع السعودية، أفضل علاقات مع دول الخليج، وتسير مع صندوق النقد الدولي. أين أصبحت مصر؟ وما هو وضع مصر الآن؟ هل لبنان أهم لأمريكا من مصر؟ هل لبنان أهم لأوروبا من مصر؟ هل لبنان أهم للسعودية من مصر؟ الرد المصري اليوم يتأخر كثيرا على السربوت أبو رغال. حيث نشرت وزارة الخارجية المصرية عبر صفحتها الرسمية في فيسبوك منشورا ذكرت فيه تعليقا على تصريحات أبو رغال بشأن مصر، وقالت إنها تصريحات عبثية تحاول استدعاء بطولات زائفة، ردا على استفسار من وكالة أنباء الشرق الأوسط حول تصريحات أبو رغال. غير أن مصدرا مصريا مطلعا تحدث للشرق الأوسط شريطة عدم ذكر اسمه ربط بين تصريحات أبو رغال وتجاهل مصر المغازلات الطهرانية الداعية لفتح قنوات اتصال بين القاهرة وطهران، حيث عرفت العلاقة بين مصر وأبو رغال منعطفات حادة ونادرة خلال عقدين ماضيين، إذ أوقفت مصر خلية تابعة لأبو رغال كانت تعمل في مصر، وأعلنت عام 2010 أحكاما قضائية تراوحت بين 6 أشهر والسجن المؤبد. إن العنصر بارز في الحزب سامي شهاب تمكن من الهروب مع آخرين من السجن عام 2011، ونال في عام 2015 حكما جديدا غيابيا بالسجن عامين في قضية هروبه. ومع ذلك يرفض المصدر المصري المطلع الذي تحدث للشرق الأوسط حصر تصريحات أبو رغال في الإطار الثنائي مع مصر في ظل الارتباط الوثيق بين طهران والحزب وتجاهل القرار المتكرر لدعوات طهران لتعميق الاتصالات بين الطرفين. وقال المصدر: هناك طلبات واتصالات متكررة من جانب طهران لمحاولة التقدم بالعلاقات مع مصر، وكان هناك تصور لدى الطهرانيين بعد حضور وفدهم قمة المناخ كوب 27 التي عقدت في مدينة شرم الشيخ المصرية، ثم المشاركة لجانب مصر في قمة بغداد 2 التي استضافت الأردن، أن هناك إمكانية لتطوير الأمور، لكن مصر لم تتفاعل مع ذلك. كان أبو رغال قد استقبل قبل أسبوع وزير خارجية طهران حسين أمير عبد اللهيان في بيروت، وناقش حسب بيان التطورات والأوضاع السياسية في لبنان والمنطقة والمستجدات والأحداث الإقليمية والدولية. حيث دعا المصدر القول: حسبت مصر بشأن طهران دقيقة وترتبط بعلاقات إقليمية وعربية، وتلتزم القاهرة في إطار ذلك بالرؤية الشاملة لا المتغيرات اللحظية. حيث واجهت طهران وسائل عدة طوال العام الماضي بشأن الترحيب بالحوار مع القاهرة. في ديسمبر كانوا الأول الماضي رحب وزير خارجية طهران بمقترح من محمد شياع السوداني رئيس الوزراء العراقي لهدف إطلاق حوار بين القاهرة وطهران، في الوقت الذي وصلت فيه القاهرة صمتها إزاء العروض الطهرانية المتكررة للتقارب. هذا قال عبد اللهيان آنذاك إن رئيس الوزراء العراقي أبدى خلال لقائهما معا في الأردن على هامش الدورة الثانية في مؤتمر بغداد الرغبة في بدء محادثات طهرانية مصرية على مستويين أمن وسياسي، لم يؤدي لتعزيز العلاقات بين طهران والقاهرة، معربا عن ترحيبه بالفكر. وشهدت أشهر ماضي
إشارات طهرانية متكررة بشأن تعزيز العلاقات مع مصر، حيث أكد وزير الخارجية الطهراني في يوليو تموز الماضي أن تعزيز العلاقات بين طهران والقاهرة صب في صالح دول المنطقة وشعبي البلدين. وبعد أيام كتب محمد حسين سلطاني رئيس مكتب رعاية المصالح الطهرانية في القاهرة طرح حسابه يشيد بما وصفه موقف مصر المعارض مشروع تحالف أمريكي ضد طهران. إلى ذلك قال محمود فقيه الناشط الباحث السياسي اللبناني إن ممارسات وتصريحات أبو رغال تؤدي إلى تصدع العلاقات اللبنانية العربية المصرية في كل مرة، وذلك في إشارة إلى خطابه الذي تطرق فيه إلى مصر بشكل سلبي. وأضاف فقيه أن لبنان بات يفتقد الحاضنة العربية بسبب تصريحات أبو رغال التي تستهدف الأشقاء العرب. ودسال الباحث والناشط اللبناني قائلا بالنظر إلى الدول التي تدعي فيها تنظيمات مسلحة خارج نطاق المؤسسات الرسمية محاربة تل أبيب، ماذا اقترفت هذه التنظيمات لبلدانها وماذا اقترفت في دول جوار، وذلك في إشارة إلى أبو رغال. أوضح فقيه أن تصريحات أمينهم أبو رغال من تصدع العلاقات اللبنانية العربية، مؤكد أنه كان الأجدى به أن يمارس نقدا ذاتيا لما اقترفه تنظيم وحلفاء من ويلات على لبنان. في وقت سابق رفض السفير أحمد أبو ليد المتحدث باسم وزارة الخارجية المصرية التعقيب على تصريحات أبو رغال التي تطرق فيها إلى مصر والوضع الاقتصادي فيها وحربها مع تل أبيب، مشير أنها عبثية وليست سوى محاولة استدعاء بطولات زافة. يشهد لبنان أزمة اقتصادية وسياسية غير مسبوقة، فمنذ انتهاء ولاية الرئيس السابق ميشيل عون في نهاية أكتوبر فشل البرلمان اللبناني 11 مرة، كان آخرها أول أمس في انتخاب رئيس جراء انقسامات سياسية عميقة، خصوصا أن أي فريق سياسي لا يملك أكثرية برلمانية تخوله إيصاله إلى مرشح لبناني.